من بداية التاريخ المصري القديم اتكلم بنفس اللغة وعاش بنفس الأرض اللي عايشين عليها. قدس أرضها ونيلها وسماها بأكثر من اسم، لكن فضل اسم واحد هو المحبب والقريب لقلبه نقشوا على جدران المعابد. أرضنا الحبيبة كيمت، ده الاسم اللي اختاره المصريين القدماء لأرضنا وسموها الأرض السوداء. وكان لكل بلد حكاية من حكايات المصري القديم. بداية من أسوان بلد السحر والجمال، فكانت تسمى سونو بمعنى سوق، وده علشان هي كانت مركز التجارة بين مصر وبلاد النوبة. اتحرفت لسوان والعرب بعد كده نطقوها أسوان. قنا كان اسمها باللغة المصرية القديمة قيني بمعنى أحضن، وده لأنها كانت بتحضن مية النيل. بني سويف كان اسمها بوفيسيا، واتحرفت بعد كده لبني سوف، وكان في قبيلة عربية عايشة فيها زمان اسمها بني يوسف، واللي جه منها اسم بني سويف. دمياط أصلها دميحيط بمعنى بلد الشمال، وكان اسمها دميتو يعني سكان المينا، واتحرفت بعد كده إلى طمياط، وفي اليونانية اسمها طمياطس، ولما العرب فتحوا مصر سموها دمياط. أما عن الفيوم كان أصلها بايم يعني البحيرة الكبيرة، اتحرفت بعد كده لفيوم، والعرب أضافوا ليها الألف واللام وبقي اسمها الفيوم. المنيا عروس الصعيد كان أصلها منعة خوفو، ودي اسم مرضعة الملك خوفو. تطور الاسم بعد كده إلى منى بمعنى المنزل، واللي جه منه الاسم الحالي المنيا. بنها أصلها باء النهب أو بنهاو، وهي مرتبطة بشجرة الجميز، ودي من الأشجار المقدسة عند المصري القديم. أسيوط كان اسمها سوت، ودي جاية من كلمة ساؤوت بمعنى حارس الحدود، واللي سموها العرب بعد كده أسيوط. وآخر بلد هنزورها النهاردة هي دمنهور، ودي جاية من كلمة دي من حور، ودي مربية الإله حورس منوف بمعنى المكان الجميل. خليك فخور ببلدك، بلد الحضارة والتاريخ، وأصرخ بأعلى صوتك وقول مصري وأفتخر.